باش تشعل ليسونس ولا الغازوال ماشي كيف ليسونس يشعل تري فاسيلمون مي الغازوال لازم يسخن ويلحق اون سيغتان تمبيراتور باش يشعل وعلى جال هذا الفرق ما بين هاد الزوج لي كاربيرون راح نلقاو الفرق الاساسي ما بين الموتور اسونس والموتور ديزل. السلام عليكم. اليوم جينا نحكي لكم على لا ديفيرونس بين ان موتور ديزل و ان موتور اسونس باسكو على بالنا بلي مازال الناس تبان هكا. الديزل ثقيل، ليسانس خفيف، ليسانس ياكل بزاف. الديزل داير رجيم. بصفة عامة لي موتور ديزل ولا اسونس يمشيو برانسيب واحد، كاين بيستون داخل سيلاند يضغط على خليط تاع غاز اللي هو هواء وتاع كاربيرون. الكاربيرون هذاك سوا راح يكون اسونس سوا راح يكون غازوال. هذا الشيء اللي حيعطينا اون اكسبلوزيون. الله اكبر. نعم الموتور تاعكم يمشوا بانفجار. الاكسبلوزيون هذيك تدور لو فيل بروكان. لا فورس تاع الاكسبلوزيون هذيك يعني قوة الانفجار راح تروح بالفيل بروكان فوق الموتور العمري غلبة دي فيتاس حتى الرود. ضغط عبالك. يعني قوة الانفجار راح تروح من الموتور حتى الرود وتجوز على اون سيري دو بياس ميكانيك. الحمد لله سلامات. دونك يمشوا برانسيب واحد. واش هو الفرق بين الموتور ديزل والموتور اسونس؟ الفرق في لالوماج. ديزل والاسونس ما ينوضوش كيف. نبداو بالموتور اسونس لي سامبل. لا شومبر دو كومبوسيون انترن فيها اون بوجي دالوماج. نو ماشي هذيك لا بوجي، هاد لا بوجي. لا بوجي هذه دير اون ايتانسل الكتريك وهي اللي راح تخلي الخليط تاع الهواء وتاع ليسونس يشعل، وكما شفنا من قبل سهله باش تشعل ليسونس. هذا واش يعطينا اون اكسبلوزيون والاكسبلوزيون هذيك راح تطبع البيستون وتمد لنا اون فورس. نروحوا للموتور ديزل. لا شومبر دو كومبوسيون انترن تاعو فيها والو. الديزل سحور. الموتور ديزل يمشي بالبرانسيب تاع لوتو الوماج. واش معناتها؟ معناتها كل الغازوال اللي مانجيكتي داخل لا شومبر دو كومبوسيون راح يشعل وحده. كيفاش؟ يشعل بلا بويسون كومبريسيون تاع لي بيستون. واش معناتها؟ معناتها بلي الضغط تاع لي بيستون تالمون راح يكون طالع ويكون عالي بارابور ليسونس راح يخلي الغازوال يشعل روحو بروحو بلا حتى بوجي. وشنو هي؟ الموتور ديزل فيه تانيك دي بوجي، دي بوجي لو بريشوفاج. بون راح نرفد كيلاس باش تشوفوا لي بوجي دو بريشوفاج. لي بوجي دو بريشوفاج هم هذه هاد العفسه. هاد العفسه هنا ها شوف مليح. لي بوجي دو بريشوفاج راح يسخنوا كي يدير الكونتاكت وهما اللي راح يسخنوا الغازوال، سيتادير يطلعوا في لا تمبيراتور تاعو باش يخلوه يشعل بالضغط تاع لي بيستون برك. دونك باش نريزومي لكم، الموتور اسونس شغل بريكي تشعل يشعل، الوغ كو الموتور ديزل لازم له اون سيغتان بريسيون الضغط من عند لي بيستون باش يقدر يشعل. هاك تقلب اخي. رفدت كلاس وديتها الكاميرا. باش نوري لي بوجي دو بريشوفاج. قلت لهم يكتبوا لك دونك كتبوا له ما شاء الله رفت لنا البيس. كما كمل على بالكم الموتور اسونس ياكل يبلع يحسي راك فاهم. الموتور اسونس يكونسومي بلوس على الموتور ديزل وهذه على جال عده اسباب، كما لو فات لي الموتور ديزل عنده ريجيم ثقيل على الموتور اسونس ولا انه الغازوال كوقود فيه اكثر طاقه على العربيه طاقه ولا انه الغازوال كوقود فيه اكثر طاقه من البنزين دونك ليسونس. ولا حاجه ثالثه نسبة الضغط داخل الموتور ديزل تكون عالية بزاف سكيفيك ما يستحقش بزاف غازوال باش يمشي. على كل حال هنا نخلو لكم اليان اذا راكم حابين تشوفوا علاش موتور ديزل ما ياكلش بارابور موتور اسونس ولا بالك نديروا عليها فيديو باش نعطي لكم اكزومبل خفيف باش تفهموا لا ديفيرونس دو كونسوماسيون ما بين موتور ديزل و اسونس. دونك الفرق في لا كونسوماسيون نعطي لكم اكزومبل سهل. ناخذوا سياره اكس ديزل نفرضوا انها تكونسومي 5 لترات في 100 كيلومتر، معناتها تاكل 5 لترات باش تمشي 100 كيلومتر. نضربوا 5 في 23 دينار اللي هو السعر تاع اللتر واحد تاع غازوال راح تعطينا واحد 12000 11000 ابيبري دونك 120 دينار. وناخذوا سياره اكس اسونس نفرضوا انه تاكلوا 10 لترات في 100 كيلومتر دونك تكونسومي 10 لتر باش تمشي 100 كيلومتر. نضربوا 10 في 42 ولا 43 اللي هو السعر تاع اللتر واحد تاع ليسونس راح تعطينا واحد 430 دينار دونك واحد 43000. دونك باش تمشي 100 كيلومتر طوموبيل ديزل ابيبري راح تستقام لك 12000. باش تمشي 100 كيلومتر بطوموبيل اسونس 43000. على بالي لا ديفيرونس توجع. توجع. دونك انا واش ننصحوا الناس اللي تمشي اقل من 15000 كيلومتر في العام دونك موان دو 15000 كيلومتر باغون يخرج عليها موتور اسونس باسكو ما راهش تمشي بزاف مالغري الموتور يكونسومي ولونتروتيان تاعو الي با شير والموتور اسونس يدوم لك بلوس. مي اذا كنت تمشي اكثر من 15000 كيلومتر في العام دونك بلوس دو 15000 كيلومتر باغون اللي حاجه اسي نورمال في بلادنا باسكو نمشيو بزاف يخرج عليك موتور ديزل باسكو ما يكونسوميش بزاف ميم سي لونتروتيان تاعو راح يكون شويه غالي بارابور تاع ليسونس. بصفه عامه في 10 سنين توالى لا فيابيليتي كو سوا تاع موتور ديزل ولا تاع موتور اسونس تحسنت وراهي تحسن بزاف. وشنو هي شكون الفيابل فيهم؟ في الديبي تاع التسعينات فيك الموتور ديزل يمشي بالبرانسيب تاع لوتو الوماج اللي حكينا عليه من قبل مخدوم دي بياس روبوست يعني صحاح
وكان تري فيابل وفيابل بزاف على الموتور ايسونس. وشنو هي الدنيا دواره في الديبي تاع لي زاني 2000 الموتور ديزل باش ينقصوا له في لا بوليسيون ويزيدوا له في لي بيرفورمانس داروا له دي تكنولوجي جدد ولا موتور معقد. من بين هاد لي تكنولوجي نلقاو التوربو اللي يتوسخ يطون كراسه ويتعوج مع الوقت، نلقاو الانجيكسيون ديريكت اللي تفسد باسكو الغازوال ما يكونش صافي سورتو مع الكاربيرون تاع بلادنا. نلقاو باغ اكزومبل لي فان او جي ار كيف لي طون كراسه ويتوسخوا لي ديريغلومون الكترونيك. بغاف عمك حميد سوفر بالسينيك ديزل تاعو. نروحوا للموتور ايسونس اللي حكايه واحده اخرى. دونك ميم سي لي تكنولوجي اللي كانوا في الموتور ديزل وزادوهم له زادوا جابوهم الموتور ايسونس، الحاجه الاولى سيك استفاد منها. علاش؟ باسكو الغلطات اللي دارهم في الموتور ديزل ما دارهمش في الموتور ايسونس. الحاجه الثانيه لا بليبار دي موتور تاع لي فواتور موين غان في بلادنا، يعني السيارات البسيطه المتوسطه، سي دي موتور اتموسفيريك. واش معناتها اتموسفيريك؟ سيك ما فيهمش توربو. علاه ما فيهمش التيربو؟ باسكو ما يسحقوش. لي فواتور ايسونس عندهم اسي دو بيسونس باش يمشوا كيما لي فواتور ديزل ودي فوا خير بلا ما يسحقوا توربو. دونك واش معناتها كي ما عندهمش توربو؟ ديجا ما عندهمش لي بروبليم تاع التوربو. الحاجه الثالثه الموتور ايسونس اي ان موتور ايسونس، دونك يمشي بالليسونس. وليسونس بارابول الغازوال وقود نقي. هذا واش يخلي لي تكنولوجي اللي زادوهم له كيما التوربو، هو ثاني زادوا له التوربو، زادوا له لي فان او جي ار، زادوا له لي كاتاليزور، زادوا له بزاف فايس، مي طون كراساوش وما يتوسخوش كيما في الموتور ديزل، كيفاش يستفاد من القوه تاع الوقود تاعو. الحاجه الرابعه بزاف لي تكنولوجي اللي كانوا يفسدوا بالخف في لي موتور ايسونس كيما لي بوجي اللي كانوا يشدوا ابوبري واحد 20000 دوكا ولاو يشدوا 80000 100000 اللي حاجه كبيره بزاف، ولا لي بوبين الكتريك اللي كانوا يفسدوا بزاف دوكا ولاو بريسك ما يخسروش كاع، ولا ثاني باغ اكزومبل لي سيستيم دو ريفوارديسمون دونك اللي يخلوا الموتور تاعك يبرد ويفيتيو لك لا سورشوف مالغري تطلع بزاف الريجيم باسكو رانا في ليسونس. دونك هاد لي تكنولوجي كامل رجعوا ليسونس اسي فيابل. اون ريزومي الموتور ايسونس فيابل على الموتور ديزل، سورتو واحد يمشي بزاف في السركاله ولا يمشي بزاف لافيل. وشنو هي كي يكون عندك موتور ديزل تسوقو مليح تسوقو بالعقل تستحفظ وعندك ان بون انتروتيان يقدر يشد لك حتى 8 سنين 9 سنين 10 سنين بلا ما يصرى لك حتى بروبليم. Alors même si سوغا دو باز لي موتور ايسونس ولي موتور ديزل يعني لي فواتور ايسونس ولا ديزل ينساقو كيف ما راحش تلقى 3 لي بيدال في الموتور ايسونس و7 في الموتور ديزل. لي سونساسيون كي تكون راكب ولا كي تكون تسوق ماشي كيف في لي دو موتور يعني في لي دو فواتور. جو ميكسبليك على جال لي ديفيرونس ميكانيك اللي حكينا عليهم قبل في الديبي تاع لا فيديو وديجا يعطيكم الصحه اللي مازالكم هنا ما رحتوش باسكو هضرنا بزاف. على جال الفونكسيونمون تاع الموتور ايسونس ديجا البوا تاع الموتور راح يكون خفيف، الطوموبيل راح تكون خفيفه في البوا وتكون ايكيليبري خير من موتور بلوتو لي فواتور على موتور ديزل. هذا الشيء اللي حيخليك تكون عندك بلوس داكسيليراسيون و بلوس دو ريبليز، يعني كي تاكسيليري الموتور ديزل فيه ريجيم شويه ثقيل، فيه بوا تاع موتور ثقيل، بوا تاع لا فواتور ثقيل، دونك يخليك تحس بلي لا فواتور اون جينيرال راهي ثقيله وما فيهاش بزاف ريبريز. وشنو هي لي فواتور ديزل فيهم بلوس دو فورس يعني فيهم القوه اكثر من الموتور ايسونس بلوتو لي فواتور ايسونس. نقدر نعطي لكم اكزومبل سامبل اللي يهضروا عليه كاع لي الجيريان. ديزل في الطلعه بارابول فواتور ايسونس يطلع فاسيلمون، يطلع خير من فواتور ايسونس. دونك لي موتور ديزل ولي فواتور ديزل عندهم بلوس دو فورس على لي موتور ايسونس، بصح لي موتور ايسونس عندهم بلوس داكسيليراسيون اي دو ريبريز على لي فواتور ديزل. وسي بور سا الكوس اللي يديك لافاك لي زونجان تاع الشونتي ولا لي كاميون قاعد تلقاهم ديزل باسكو يسحقوا د لا فورس. اسكو نفهم الفرق ما بين لاكسيليراسيون و فورس؟ اسكو نقول لهم بلي الفورس هو الكوبل بالنيوتن متر؟ اسكو نفهم الفرق ما بين لا فيتيس و لاكسيليراسيون؟ لينيرسي ميكانيك كونتيك. هذه كيسيون كونفور تاع السوقه. في الكونفور جينيرال تاع لي فواتور ديزل مع الوقت كي يمشوا بزاف يوليو يفيبريو، هذا هو البروبليم ماجور تاعهم. وفيك عندهم ريجيم ثقيل يديروا بزاف الحس بارابول لي موتور ايسونس. لي موتور ايسونس يكونوا جينيرال بلوس سيلونسيو دونك ساكتين ما تسمعهمش كي تكون راكب في اون فواتور ايسونس ما تسمعش الحس تاع الموتور ولا ميم برا دي فوا تحس بالموتور او طافي. ولا لو فات لي فواتور ايسونس ايكيليبري على لي فواتور ديزل تسمع اون جينيرال في الطريق راح تحس في لا سسبونسيون ان كونفور في لي فواتور ايسونس وديزل تحس شويه كونفور ناقص. وشنو هي دوكا مع الوقت فيك لي تكنولوجيا مي ديفلوبا ما ولاتش ديفيرونس تبان مليح بالك بالصون برك اللي يعرف. دونك اون غرو واحد يسوق ديزل وعنده ديزل راح يحس د لا فورس، الوغ واحد عنده طوموبيل ايسونس راح يحس شويه سوبلاس شويه ديناميسم سموث. نقطة مهمة على جال كامل هاد لي ديفيرونس ميكانيك اللي حكيناهم ما بين لي دو موتور. لي فواتور ا فوكاسيون سبورتيف يعني صح سبورتيف ماشي هادي اوبليجي راح تكون ايسونس. هذه على جال كسوا على لي بيرفورمانس على لا ريبارتيسيون دي ماس على لو بوا على البوا دو شاسي كاع واش حبيت مي سورتو على جال لو سون. دونك باش نكملوا هاد لا فيديو لي موتور ديزل ولا لي موتور ايسونس كل واحد لي بوين فور تاعو و لي بوين فيبل تاعو سا ديبون من الكونستركتور ولا دي فوا من لاني ولا موديل. كاين موديل فيه ديزل مليح مي ايسونس عيان وكاين موديل فيه ايسونس مليح مي ديزل عيان. اون غرو كل واحد واش يخرج عليه كل واحد لي بيزون تاعو
هنا la vidéo c'est dans le but باش بالك تدو une idée surtout الناس اللي حاجه كروسه. Merci d'avoir regardé la vidéo يعطيكم الصحه كي شفتوها. On espère que تعلمتوا شويه عفايس. Je vous dis abonnez-vous, ديروا j'aime, partagez au Facebook, partagez n'importe où. Bref. زير التدي ديال الانترو.